السلام عليكم خوتي. كاينة قاعدة نمشي بها أنا في لعبة الشطرنج، راكم فاهمين خوتي. المهم لا علينا، أنا القاعدة اللي نمشي بها وشنو هي؟ حاول أن تتعلم من الأخطاء، بالمعنى نتعلم من الغلطة. كيفاه؟ دوك نفهمها كيفاش. دوكا نتايا ربح الإكسبيريونس أولا. دوكا نتايا ما دوكا انت كي تخسر البارتي، معليش خسرت البارتي بصح ربحت المعركة. وشنو الخطرة الجاية ما تعاودش نفس الأخطاء. هاكا خلاص، هاكا كيما يقولوا راك تعلمت من الأخطاء تاوعك، هاكا تولي أقوى. هذه حاجة الأولى. وثانيا التركيز، تفقد شوية تركيز تخسر في لعبة جيشة في الآخر، في لعبة الشطرنج. تما من الآخر خويا العزيز، ركز مليح، تلعب مليح، هذه هي. ولا تتسرع، إياك أن تتسرع، ولا تهاجم قبل أن تدافع. هذوما نصائح تاوعي، وراني غنتيري برك منين داك، وخطرات نجيبها في الصواب وهذيك هي. زيقا إيه زيقا لا لا. هيا السلام عليكم خوتي. الشكمات.